السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير. دريات خبطوا اللايكات فضلا وليس امرا، وندخلوا في الموضوع. يا خويتي شحال فرحنا البوكريشه ملي خرج، والله الا زعما صراحة، والله زعما ماشي كنتفلى، زعما صراحة على سلامته، على سلامه عائلته، على سلامه وليداتو، على سلامه عيالاتو. راه مات لي باه هو في الحبس صراحة، زعما راه والله اش خلاوها دارها بلا شوار، دارها بلا والدين. كان واحد الوقيته تصر، ولكن بصراحة يعني ماشي تل درجه ان بنادم يصيفطو للحبس صراحه. ما الله يستر الله يستر، ماشي تل الدرجه، يعني الحفير او واعرة بزاف. المهم فين كنا الدريات؟ كنا ومازال عرفتي هو خارج هذاك. دابا شوفوا، هو اكيد ديك عامين ديال الحبس راه ما يدوزها غا اولا ما يجمعها على الفم، ولكن هو خارج. شفتوا هذاك، شفتوا التمثيل؟ علاش ما جيتيش عندي؟ علاش؟ وشكون اللي حبسك عليا؟ وعلاش؟ شكون اللي قال لك ما تجيش عندي؟ وعلاش؟ يعني فهمتوا، داكشي مازال مطول مطول. والعيالات خارجه سعاد تقول لهم غيمشي، ما تقولوش لي، ما تفقصونيش في دوك الكومونتيرات تقولوا لي حقا بوكريشه غيمشي ينعس مع السريعة وراه حلالو وراه مرته. يا اختي وزاهيه وزاهيه مشاهدات. طلاق يسرى، يسرى ولدت، يسرى خدامه ليا بولدي، بوكريشه خرج، لبنى قالت لك خصني، قال لي ما بغيتكش نشوفك، نجي ونلقاك مكرفصه. يا البنات وباقا ما مشيتش قديت راسي وعلاين بوكريشه غادي يخرج، ايوا غادي يجي وغيلقاني مكرفصه وانا باقا ما مشيتش عند الكوافوره. زعما واش هاد الهضرة كتقال الدريات؟ ها كتقالش والله العظيم. زعما العروسة ما تقولش هاد الهضرة زعما. والبارح عاوتاني كيف جيتكم البنات؟ قولوا لي الحطه كي دايرة. والبنات في التعاليق: ويلي خليتي باباك، خليتي لبنى كتسنى، حشومه عليك، قلبك كحال. دابا واش زعما انها السريعة موجده وداك الشيء حكا، والاخرى حكا دارتها ليها وخلاتها ودارتها ليها بالعاني، وما راه هما اللي دايرين لكم بالعاني، ماشي السريع، ماشي يسرى اللي دايرها السريعة بالعاني. واش نتوما حماقيتو؟ واش ما خاصهم يستافدوا من هذا، من الخروج ديالو، من صافي خرج من الحبس، راه خرج من الحبس صافي خرج، ولكن خاصهم يكونوا مشاكل، خاصهم يطلعوا سميتو الادسنس، خاصهم يربحوا الملايين. ماشي ها هو خرج، ها هو مشى عند سميتو عند لبنى وسال الفيلم. لا لا، تما راه كاين خطط. اش كتخربقوا؟ الناس راه ولاو واعرين في داك الشيء ديال ها لبنى، راه مخضرمه في هذا الشيء ديال لبنى وبوكريشه وكلهم. عرفت شحال من عام هما في هذا، شحال من عام هما مطلعين المشاهدة ما هابطاش عندهم، شحال من عام وبنادم شوفوا نقول لكم واحد الحاجة، راه فرق بين الانتقاد وبين انك تصيفط بنادم للحبس. انا ماشي مع بنادم يمشي للحبس بصراحة، واخا ما عرفتش شنو يكونوا دايرين. لبنى واحد الوقيته فاش خرجت ضربت في البلاد وضربت في الملك وداك الشيء، اما تربى واحد الشعيرة واخا عاد sursis، ولكن بوكريشه هبيل، بوكريشه غير تقدم، واخا هو ديوتي وداك الشيء ولكن كيبقى هبيل، يعني ما واعرش يعني حتى ديك الدرجة ديال اننا نضربوه بعامين، فهمتيني؟ قدماتو الاخرى هي اللي قايله ليه شنو هو يقول، يعني هبيل مغفل، والقانون لا يحمي المغفلين. خلص غالي مسكين. لا جينا نشوفو يسرى دايرة حاله، سعاد دايرة حاله بالطلبه وبكل شيء، كلهم كيطلبوا. انا ما فهمتش، بنادم مطلع المشاهدات ومطلع هذا الفلوس ومطلع الادسنس وكيشري في الديور، ومع ذلك سبحان الله العظيم راه يعز من يشاء ويذل من يشاء. كيبقاو كيتسناو في دوك الفلوس ديال الجالية ودوك الناس اللي زعما الفلوس كيصيفطوا لهم حتى الكوليات وداك الشيء، تيبقاو رخاص، تيبقاو كيتسناو. يعني رغم ان يعني كل شهر كيدخلوا مبالغ طائلة، مبالغ والله الا بغال، مبالغ هائلة طائلة، فلوس اش خلاوها كتبن، ولكن كيبقاو ملهوطين، كيبقاو داك ما كاينش داك الكرامة، عزه النفس، كيبقاو غير مادين يديهم، فهمتوا؟ كلهم سكين مغرفه وحده. غتقولوا لي يسرى حتى هي كانت كتسنى الفلوس، حقا باغا باش دير محامي، حقا انا مشيت غندير محامي، حقا انا ما عرفت شنو هو، حقا هادي، حقا صيفط، كلشي كيتسنى التصيفيط من كبيرهم حتى لصغيرهم. مازال انا كنقول الدريه الصغيرة واخا هكاك ما ملهوطاش على التصوير، وما ملهوطاش على هذا حتى هي زعما القناة والخدمة على القناة وداك الشيء، ما فيهش داك الجوع اللي فيهم همايا. فاش كانت خارجه معاه يسرى زعما كيتسارع على برا، كتشوف ناري عرفتي شنو هي كتشوف في حركات وفي كل شيء القيمة ديال الحرية. والله الصراحة لا ليك تبع على شي حد زعما صعيب الحال. هو فعلا كان كيستفز الناس يعني بداك التديوتيد ديالو وداك الشيء، ولكن ماشي عامين. انا ما كنقولش عامين، يعني كنقول على الحفير انايا، فهمتوا؟ صعيب الحال والله، خصوصا انه هو ديوتي ولكن هبيل مغفل ما كان خاصها تاخذهم الحبس، كان خاصها دوزو السريعة، ماشي هو، حيت السريعة هي السبب في هاد المشاكل، وهي هي اللي كتخطط. عاد زيد دابا راه ولاو كلهم هذيك يسرى الله يستر كانت باقا ما واصلاش حتى 16 عام ولا مع 18 عام، ودايره حاله في عباد الله، دايرة حاله في عباد الله، ودايره حاله بالفوحان، ودايره حاله حكا انا ما كيهمنيش الشرف، انا كنفطر فطور بوحدو ب200 درهم. قلت لكم واخا عائلة عره، ولكن الحبس والله صعيب بزاف، صعيب. عامين يعني ادى الثمن غالي اش خلاوها. البنات كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، شكرا لكم بزاف بزاف، ومرة اخرى نقولوا لبكريشه على سلامته، على سلامه عائلته العره. وشكرا لكم بزاف بزاف، تهلاو في روسكم، السلام عليكم. واللي ما مشتركش في القناة يشترك في القناة، وما تنسونيش من تعاليقكم، والسلام عليكم.